السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول approvisionnement et gestion des stocks. Alors شفنا la fonction approvisionnement من بعد بدينا les étapes de la fonction achat وصلنا le déclenchement. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي درنا بما فيهم تمارين ديال la sélection des fournisseurs راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات تمارين ايضا وبالترتيب. وبالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيها جوج ديال التمارين فيما يخص لو ديكلونشمون، لو ستوك مينيموم، لو ستوك داليرت اي ستوك دو سيكوريتي. عاد باش غادي ندوزو لي زوتر ايتاب. دونك نبداو التمارين ديالنا على بركه الله. L'exercice 1. Une entreprise de distribution consomme mensuellement 200 articles. En sachant que le délai de livraison d'une commande est de 15 jours et que l'entreprise prévoit un stock de sécurité qui représente 10% du stock minimum, calculez le stock d'alerte. قال لك واحد الشركه كدير لا ديستريبيسيون مثلا بحال المرجان، يعني كيديروا التوزيع ديال المنتوجات. كونسوم مونسويلمون 200 ارتيكل، يعني كتبيع كل شهر 200 ارتيكل، يعني كيخرج لها من ستوك ديالها كل شهر 200 ارتيكل نورمالمون في لا موين. En sachant que les délais que le délai de livraison d'une commande est de 15 jours. يعني délai de livraison يعني مدة ديال livraison اللي كتستغرقها واحد لا كوموند 15 يوم، يعني مثلا الا درتها كوموند اليوم خاصها تسنى 15 يوم عاد باش غتوصلها السلعة. D'accord? Et que l'entreprise prévoit un stock de sécurité qui représente 10% du stock minimum. يعني stock minimum 10% منه هو le stock de sécurité. قلنا ستوك مينيموم هو ستوك اللي كتكونسوميه لونتربريز على ما وصلتها ليفريزون. لان مثلا كتستعمل 200 ارتيكل في الشهر، ما غاديش تسنى حتى يسالي ليها داك لو ستوك عاد باش تكوموندي. قبل ما غادي يسالي ب 15 يوم خص يكون عندها واحد لو ستوك مينيموم اللي كتستهلكو على ما وصلتها ليفريزون في 15 جور. وزائد هذاك لو ستوك مينيموم كاين لو ستوك دو سيكوريتي. بالنسبه لهاد الشركه دايره لو ستوك دو سيكوريتي هو 10%، هو داك الاحتياطي 10% من لو ستوك مينيموم. داكوغ؟ قال لك هنا حسب ليا لو ستوك داليرت. الوغ لو ستوك داليرت كيف ما كنعرفوا كيساوي لو ستوك مينيموم زائد لو ستوك دو سيكوريتي. يعني اول حاجه خصني ندير هي نحسب لو ستوك مينيموم. الوغ لو ستوك مينيموم كيساوي لا كونسوماسيون كوتيديان موين فوا لو ديلي دو ليفريزون. علاش هنا درنا كوتيديان وما درناش مونسويل؟ حيت هنا عندي ديلي دو ليفريزون بلي جور 15 جور. يعني الا بغيت نعرف الكونسوماسيون كوتيديان موين يعني شحال كنكونسومي في النهار. الا كنت في الشهر كنكونسومي 200 ارتيكل، يعني في النهار شحال كنكونسومي؟ باش نعرف في نهار واحد غادي ندير 200 مقسومه على 30، لان الشهر كناخذوا بعين الاعتبار انه فيه 30 يوم. دونك 200 مقسوم على 30 راه هو لا كونسوماسيون كوتيديان موين. وغادي نضرب في الديلي دو ليفريزون هو 15، غتعطيني 100 ارتيكل. يعني ستوك مينيموم ملي غتولي عندي 100 ارتيكل في ستوك، مثلا كانت عندي 500 غنبيع تولي عندي اون فوا 100 ارتيكل في ستوك خاصني نباسي لا كوموند. علاش؟ هاد 100 ارتيكل غنستعملها في هذيك 15 يوم على ما وصلتني لا ليفريزون. دونك هذا هو لو ستوك مينيموم هو 100 ارتيكل. ولكن الشركه كدير واحد لو ستوك دو سيكوريتي اللي كيمثل ليا 10% من لو ستوك مينيموم. يعني لو ستوك دو سيكوريتي كيساوي 10% دو ستوك مينيموم. دونك غادي نحسبها 10%. ستوك مينيموم ديجا حسبته هو 100 ارتيكل، غتعطيني 10 ديال لي زارتيكل. 10% في 100 هي 10 ديال لي زارتيكل. وباش نحسب لو ستوك داليرت غادي نزيد ستوك دو سيكوريتي على لو ستوك مينيموم، هي هادي. دونك لو ستوك داليرت كيساوي لو ستوك مينيموم زائد لو ستوك دو سيكوريتي، يعني 100 زائد 10 هي 110 ديال لي زارتيكل. يعني مثلا الشركه كتبدا تبيع اون فوا ستوك كيبقى عندها غير 110 ديال لي زارتيكل، كيخصها دير لا كوموند. علاش؟ باش تمكن انها تسنى هذيك 15 يوم ديال ليفريزون. الا تسنات تولى عندها صفر في لو ستوك ودارت الكوموند راه غادي خصها تسنى 15 يوم. وشنو غادي تستعمل في هذيك 15 يوم؟ ما عندها ما تستعمل. لهذا كنديروا لو ستوك مينيموم وكنزيدوا عليه واحد الاحتياطي ديال 10%. ما تعرف لونتربريز تكونسومي مثلا اكثر من 200 ارتيكل في الشهر، الا مثلا لاكتيفيتي طلعات او مثلا ليفريزون تاع اكثر من 15 يوم، لهذا كدير واحد لو ستوك دو سيكوريتي. دونك لو ستوك داليرت كيساوي 110 ديال لي زارتيكل. اون فوا عندي 110 ديال لي زارتيكل في لو ستوك كيخصني نباسي لا كوموند باش يلاه تجيني ملي يسالي ليا لو ستوك يولي فيه زيرو. داكوغ؟ دونك هذا كان التمرين الاول. كيف ما شفتوا هاد لا بارتي ديال لو ستوك مينيموم لو ستوك اليرت اي لو ستوك دو سيكوريتي راه سهله بزاف، تطبيق عددي. غير نركزوا مع المعطيات ديال التمرين. نركزوا مثلا في ستوك سيكوريتي كل مره كيعطوك مثلا 10% دو ستوك مينيموم، 10% دو لا كونسوماسيون. خصني نركز مزيان في المعطيات ديال التمرين فقط.
دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني. الفرق اللي غيكون بينه وبين التمرين الاول انه في هذا التمرين هذا غادي نخدمو بلا كونسوماسيون مونسويل موين. الا لاحظتوا في التمرين الاول خدمنا بلا كونسوماسيون كوتيديان موين. علاش؟ لان لو ديلي دو ليفريزون هنا كان بلي جور. اما في هذا التمرين الثاني كما غنلاحظوا غيكون لو ديلي دو ليفريزون اون موا. دونك نقراو لي نونسي ديال التمرين. Votre fournisseur en Inde vous livre en 2 mois. Vous vendez 48 costumes indiens par an. Le stock de sécurité est évalué à 20% des ventes. Calculez le stock minimum, le stock de sécurité et le stock d'alerte. يعني كاين واحد الفورنيسور في الهند كيليفرينا في شهرين. يعني ملي كندير عنده لا كوموند كيليفريني ملي كدوز شهرين. Vous vendez 48 costumes indiens par an. هذوك لي كوستيوم اللي كيليفري لي هذا الفورنيسور اللي كاين في الهند كنبيع منهم 48 في العام. هذه لا كونسوماسيون انويل. يعني شحال كنبيع في العام؟ 48. وكندير انا واحد لو ستوك دي سيكوريتي كنزيدو على ستوك مينيموم ملي كنبغي نباسي لا كوموند فيه 20% من لي فونت. يعني 20% من لو ستوك مينيموم هو لو ستوك دو سيكوريتي. داكوغ؟ قال لك حسب لو ستوك مينيموم، حسب لو ستوك دو سيكوريتي، ونحسبوا لو ستوك داليرت. دونك باش نحسب لو ستوك مينيموم كندير لا كونسوماسيون. نورمالمون في التمرين الاول درنا كونسوماسيون كوتيديان. علاش؟ لاننا غادي نضربوها في 15 اليوم. في هذا التمرين غادي نضربوها في 2 موا لان الديلي دو ليفريزون هو 2 موا. دونك لا كونسوماسيون مونسويل موين فوا لو ديلي دو ليفريزون اللي هو 2 موا. باش نعرف لا كونسوماسيون مونسويل غادي نقسم على 12 لان السنه فيها 12 شهر. يعني في 12 شهر كنستعمل 48. الا بغيت نعرف شحال كنستعمل في شهر واحد غادي ندير 48 مقسومه على 12. هذه هي لا كونسوماسيون مونسويل موين. وغادي نضربها في لو ديلي دو ليفريزون اللي هو 2 موا. الا لاحظتوا ما يمكنش هنا في التمرين هذا نخدم بلي موا. علاش؟ لانني هنا عندي 15 جوغ. ما يمكنش نخدم ب 200 ارتيكل قبل ما نقسمها على 30 لان هاد 200 ارتيكل في الشهر. هنا خصني نحولها لي جور. يعني شحال كنستعمل في نهار واحد عاد باش نضربها في 15. وهنايا نفس الشيء ما يمكنش نستعمل لاني وما يمكنش نستعمل لي جور لان عندي هنا لو ديلي اون موا. غادي نضربها في جوج غتعطيني 8 ديال لي زارتيكل. يعني لو ستوك مينيموم. هذاك ستوك مينيموم اللي غيخليني انني نتسنى لا ليفريزون اللي غادي نسالكو في شهرين هو 8 ديال لي زارتيكل. الا كنت في العام كنستعمل 48 كوستيوم. يعني انا في 2 موا اللي هو لو ديلي دو ليفريزون شحال غنستعمل 8 ديال لي زارتيكل. داكوغ؟ دونك هذا هو لو ستوك مينيموم اللي غادي نعدي به اللي غادي نبيع على ما وصلتني الليفريزون في 2 موا. يعني اون فوا يولي عندي 8 ديال لي زارتيكل في ستوك خاصني ندير لا ليفريزون. ولكن خاصني نزيد عليه افون هذاك لو ستوك دو سيكوريتي اللي كيساوي 20% من لي فونت. يعني غنزيد واحد 20% من هاد 8 ديال لي زارتيكل هو لو ستوك الاحتياطي ديال لا سيكوريتي. دونك هذا 20% ماشي من هاد لي فونت كاملين انويل. غادي نضربهم في لي فونت ديال هاد لي 2 موا في لو ستوك مينيموم. دونك باش نحسب لو ستوك دو سيكوريتي غندير 20% دي فونت. لي فونت اللي غنبيع انا في 2 موا اللي هما 8 ديال لي زارتيكل هو الستوك مينيموم. دونك غادي ندير 20% في 8 غتعطيني 2 زارتيكل. يعني زياده على لو ستوك مينيموم اللي كيساوي 8 ديال لي زارتيكل غادي نزيد 2 زارتيكل احتياط. هاد 8 ديال لي زارتيكل ملي حسبنا هما اللي غادي نستعملوا في هاد لي 2 موا على ما جاتني الليفريزون. ولكن كنزيدوا عليهم واحد 20% اللي هو ستوك دو سيكوريتي هو الاحتياطي. وباش نعرف لو ستوك داليرت اللي منين وصل ليه غادي ندير لا كوموند غادي ندير لو ستوك مينيموم زائد لو ستوك دو سيكوريتي. لو ستوك دو مينيموم حسبته خرج ليا 8. لو ستوك دو سيكوريتي خرج ليا 2. دونك غادي ندير 8 زائد 2 غادي تعطيني 10 ديال لي زارتيكل. هذا هو لو ستوك داليرت. يعني كينظرني كيقول لي فوالا تو دوا باسي لا كوموند. يعني في هذا لو ستوك هذا ملي وصل 10 ديال لي زارتيكل خاصني ندير لا كوموند. سينو الا بقيت كنتسنى حتى ولات عندي صفر في لو ستوك ودرت لا كوموند هذيك 2 موا ديال ليفريزون غنطيح اون بان ما غاديش يبقاو عندي لي برودوي اللي انا غادي نبيع. داكوغ؟ دونك هذا هو التمرين الثاني. كيف ما لاحظتوا راه ساهل بزاف بحال التمرين الاول غير هنا خدمنا بلا كونسوماسيون مونسويل وفي التمرين الاول خدمنا بلا كونسوماسيون كوتيديان. وشنو هو اللي كيقول لي باش غنخدم هو لو ديلي دو ليفريزون. الا كان لو ديلي دو ليفريزون اون جور غنخدم بلا كونسوماسيون كوتيديان. الا كان لو ديلي دو ليفريزون اون موا غادي نخدم بلا كونسوماسيون مونسويل موين. يعني شهريا شحال كنستهلك. داكوغ؟ دونك هادو كانوا جوج ديال التمارين فيما يخص لو ستوك مينيموم لو ستوك دو سيكوريتي اي لو ستوك داليرت. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد لا بارتي ديال لو ديكلونشمون.
وغادي نتلاقاو في الفيديو الجايه ان شاء الله باش نشوفوا لا باساسيون دو لا كوموند اي لو سويفي دي زاشا. هاد لي بارتي ما فيهمش تمارين غير لا تيوري، غادي نخدموهم باش ندوزو ان شاء الله لا فونكسيون دي ستوك. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو ستوك مينيموم، لو ستوك داليرت اي لو ستوك دو سيكوريتي. ومن هنا الفيديو القادم ان شاء الله كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.